السلام عليكم. تطور الإنسان عن كائنات أدنى، هكذا تقول نظرية التطور، لكن القرآن يقول أننا بنو آدم الذي خلقه الله بيديه وخلق منه زوجه. هنا تنوعت اتجاهات المؤمنين بنظرية التطور من أبناء المسلمين، فمنهم من قال إذن نعيد تفسير آيات القرآن بما يتناسب مع نظرية التطور، ومنهم من قال نقول أن قصة آدم في القرآن قصة رمزية، ومنهم من قال بل نكذب القرآن ونؤمن بالعلم. في هذه الحلقة سنناقش بالأبحاث العلمية هذه المقدمة التي اعتبروها مسلمة، أن تطور الإنسان حقيقة علمية، ونحاول أن نرسم معا ملامح المنهج العلمي القويم لعلنا نكون من أهل قوله تعالى: فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. فتابعوا معنا. ما يشيعه أتباع نظرية التطور في أشهر مجلاتهم وكتبهم ومواقعهم العلمية والمحاضرات التثقيفية لعموم الناس هو أن الإنسان تطور عن أصول مشتركة مع الحيوانات مرت بمراحل انتقالية من كائنات شبه بشرية وصولا إلى الإنسان الحديث الذي يسمونه بالهومو سابينز، وأن هذا الإنسان الحديث ظهر أول ما ظهر في إثيوبيا قبل حوالي 195 ألف سنة كما في هذه الورقة المنشورة في نيتشر عام 2005، ثم بعد عشرات الآلاف من السنوات خرج نسله إلى بقية أنحاء العالم، وأن هذه الكائنات المزعومة التي يفترض أن الإنسان تطور عنها لها خصائص انتقالية تناسب النطاق الزمني الذي اكتشفت فيه من حيث شكل الجمجمة وحجمها والهيكل العظمي والمادة الوراثية. ويضع المروجون لنظرية التطور من العرب هذه الصور خلفية لمحاضراتهم. إذن أنتم تقولون أننا معاشر البشر بشكلنا الحالي كان أول ظهور لنا قبل 195 ألف سنة في إثيوبيا، أليس كذلك؟ بلى تقريبا، يعني بلس ماينس 5000 سنة. وهناك تسلسل واضح في أسلاف الإنسان بما يناسب النطاق الزمني في الخط التطوري. طبعا وكل أحفورة نجدها تدعم التسلسل الذي افترضناه قبل وجودها ولا تخرج عن ذلك الإطار، أليس كذلك؟ بلى طبعا. طيب ماذا تفعلون بالحفرية البشرية المكتشفة عام 2017 في المغرب والتي تعود ل 300 ألف سنة حسب تقديرات المختصين، بحيث عنون لها بعنوان حفرية مكتشفة في المغرب تعيد ترتيب شجرة عائلة الهومو سابينز؟ ما فيش مشكلة، سنعمل ستريتش للخلف ونقول أن الإنسان الأول ظهر قبل حوالي 300 ألف سنة كما في موقع سميثسونيان. طيب تعالوا نعود إلى الوراء. ماذا عن الحفرية المكتشفة عام 1995 في إسبانيا لبقايا جمجمة وهيكل عظمي قدروا أنها أقدم من 780 ألف سنة، يعني أقدم بكثير من 300 ألف سنة المزعومة، بحيث أن الإنسان ظهر قبل الكائن شبه البشري الذي كان يفترض أن الإنسان تطور عنه. حتى قال مكتشف الجمجمة وان أرسواغا إن هذا مفاجئ جدا، علينا أن نعيد النظر في تطور الإنسان ليناسب هذا الوجه المكتشف، فعمره 800 ألف عام، ومع ذلك فمن الواضح أنه كوجوهنا. احتاروا كثيرا في التفسير وقرروا اعتباره كائنا شبه بشري وأطلقوا عليه اسم هومو أنتيسيسور، وأطلقوا العنان لخيالهم لإظهاره بدائيا كهذا التمثال في المتحف الأسترالي. ولا زالت الحيرة في تفسيره قائمة، فمن شهور قليلة نشرت مجلة نيتشر دراسة تعيد التأكيد على أن وجه ما سموه هومو أنتيسيسور هو كوجوهنا، وتكلمت مجلة ساينس عن الحيرة في مكان وضعه في التسلسل التطوري. طيب مهما فعلتم لتفسروا هذا الفرق بمئات الآلاف من السنوات، ماذا ستفعلون بالجمجمة المكتشفة في كينيا عام 2001 والتي أطلقوا عليها اسما يعني رجل كينيا مسطح الوجه، وقدروا عمر الجمجمة ب3.5 مليون سنة، حتى أبدت مقالة في مجلة نيتشر صدمتها الشديدة بها، وصدرت المقالة بقولها إن التاريخ التطوري للإنسان معقد وغير واضح المعالم، إنه يبدو اليوم على شفا الإلقاء في المزيد من الارتباك بسبب الاكتشاف لنوع جديد يعود ل3.5 ملايين السنة. وكذلك مجلة ساينس في مقال بعنوان جمجمة تضيف المزيد من الغموض على أصول الإنسان تقول في مقدمته إن اكتشاف جمجمة وبقايا أحافير عمرها 3.5 مليون سنة في شمال كينيا يهز شجرة تطور البشر من جذورها.
ونشرت ساينس أيضا في مقال آخر قائلة إن الخبراء مجمعون على الرأي أن هذه الحفرية سوف تعقد الجهود لتتبع المسار الملتوي لتطور الإنسان. مجمعون، بينما مروجو نظرية التطور العرب يوهم كلامهم بأن الخبراء مجمعون على تسلسل واضح لتطور الإنسان. وبالمناسبة فالداروينيون في المحصلة لم يصنفوا هذه الأحفورة ضمن الجنس البشري، لكنهم محتارون في أن خصائصها لا تناسب هذه المرحلة الزمنية حسب الخط التطوري المزعوم. لم يستفق الداروينيون من هذا الكف عام 2001 حتى جاءت صفعة أخرى عام 2002 باكتشاف جماجم في تشاد سموها توماي، قدروا عمرها ب6 إلى 7 مليون سنة كما نشر في نيتشر، بخصائص لا تناسب هذه المرحلة الزمنية حسب الخط التطوري المزعوم. فقربها من الجماجم البشرية يجعل من المفترض أنها ظهرت متأخرة نسبيا، فإذا قبلوا بأن عمرها 6 إلى 7 ملايين من السنوات فلن يمكن القبول بكون العديد من الأنواع المتأخرة بعد توماي أسلافا للبشر وتنتمي لنفس السلالة التطورية، لأن هذه الأنواع أقل شبها بالجمجمة البشرية المعاصرة من توماي. يعني ما بينفعش الجنس الأقدم يكون أقرب للإنسان من الجنس الوسيط. حتى قال هذا المقال في نيتشر إن توماي هي رأس قمة هذا الجبل الجليدي الذي قد يغرق لنا أفكارنا الحالية عن تطور الإنسان. وقال المختص في الأنثروبولوجي برنارد وود: عندما ذهبت إلى كلية الطب عام 1963 كان تطور الإنسان يظهر كالسلم. يعقب المقال: الآن يظهر التطور كشجرة متفرعة. ما العلاقة بين هذه الأحافير؟ وأي منها هو سلف الإنسان إن كان أي منها أصلا سلفا للإنسان؟ كل هذا لا زال محل خلاف. لاحظ مرة أخرى، هذا من مقال في نيتشر، إحدى أشهر المجلات العالمية وهي أكثرها دعما لخرافة التطور. ما العلاقة بين هذه الأحافير؟ وأي منها هو سلف للإنسان إن كان أي منها أصلا سلفا للإنسان؟ كل هذا لا زال محل خلاف. لذلك أخي، عندما ترى من يعرض لك مثل هذه الرسومات الفكاهية التي تظهر تطور الإنسان كخط رصين، فاعلم أنه لم يحدث معلوماته من عام 1963 من أيام ما ذهب برنارد وود إلى كلية الطب. وبعدها في عام 2005 نشرت نيتشر مقالا صدرته بالقول: حتى سنوات قليلة مضت كان يعتقد أن التاريخ التطوري لنوعنا البشري مباشر وبسيط إلى حد ما، إلى أن قال: لكن مؤخرا بذر الارتباك في شجرة تطور الإنسان. ثم شرع المقال في بيان الاكتشافات التي أحدثت هذا الارتباك. ثم في عام 2015 اكتشفت عظام في تنزانيا تشبه عظام يد الإنسان الحديث وزادتهم ارتباكا، إذ قدر عمرها بأكثر من 1.84 مليون سنة، ونشرت عنها نيتشر. وفي العام نفسه في 2015 اكتشفت أحفورة في إثيوبيا بخصائص لا تناسب الخط التطوري المزعوم، ونشرت عنها نيتشر. وعلق عليها بروفيسور الأنثروبولوجي كولين جروفز قائلا: لا نعلم كم نوعا تواجد يعني من أسلاف الإنسان المزعومة، ولا نعلم أيها يتبع لأيها. وقال عن هذه الأحفورة: really upsets the apple cart، يعني كأن عربة التفاح قلبت رأسا على عقب. طب مش يمكن الصورة اتضحت أكثر في السنتين 3 الأخيرات؟ لا، بل اكتشف العديد من الاكتشافات المربكة. حتى علق المحرر العلمي في موقع BBC بول رينكون في المقال المنشور من شهور في 2/4/2020 قائلا: في وقت ما كنا نتصور أن تطور البشر يسير في شكل خطي، حيث يظهر الإنسان الحديث في نهاية الخط باعتباره ذروة التقدم التطوري. لكن أينما ننظر الآن نرى بشكل متزايد أن الصورة الحقيقية كانت أكثر فوضوية من هذا بكثير. much messier. كان محسوما لدى الداروينيين ولفترة طويلة من الزمن أن الإنسان الأول ظهر في إثيوبيا، ورسموا قصة خروج سلالته وانتقالها لأنحاء أخرى في العالم، لكن هذا الحسم تبعثر تماما بهذه الاكتشافات التي ظهرت في المغرب وكينيا وتشاد وتنزانيا. قالوا: إذن فلنقل أن أصل الإنسان كان في إفريقيا بشكل عام، فهذه الدول كلها في إفريقيا. في إفريقيا؟ ماذا تقولون إذن عن هذه الأحافير في الصين التي نشر عنها في 2017 وقالت عنها نيو ساينتست: أحافير غريبة من الصين تظهر أصولا آسيوية لنوعنا الإنساني وتعيد كتابة قصة تطور الإنسان. الصين مش مشكلة، صحيح مش نفس القارة زي إثيوبيا، لكن من نفس الكوكب على الأقل. وهذا مقال منشور من شهور في 2020 تحت عنوان: اكتشافات حديثة تعمل إصلاحات رئيسية لتصورنا
عن من أين جاء البشر ومتى، ويقول أنه مع الاكتشافات الحديثة فكثير من أفكارنا السابقة عن من نحن ومن أين أتينا ظهر أنها خطأ. هذه كلها أبحاث وتصريحات من أفواه التطوريين وفي أشهر مجلاتهم، وهذا هو واقع السيناريوهات التطورية للإنسان: مبعثرة، غرقانة، مربكة، ملتوية، معقدة، غامضة، فوضوية، مهتزة من جذورها، كعربة تفاح مقلوبة رأسا على عقب، بتعبيرات التطوريين أنفسهم. تعبيراتهم تجعلني أتصور أتباع الخرافة يركضون كالكائنات الوهمية التي افترضوها، يجرون لاهثين خلف سراب خرافتهم. طيب ماذا يفعلون بما أن كل خط تطوري للإنسان ينهار مع كل اكتشاف جديد؟ أصبحوا يلجؤون لرسم أشجار متفرعة، بحيث إذا تم اكتشاف شيء جديد فرعوا فرعا من الشجرة ووضعوا الأحفورة عليه وانتهى الموضوع، ويتجنبون رسم علاقة مباشرة بين كائن وكائن، وهو التفاف من المهم جدا الوقوف عنده. يعني الأحافير التي أفسدت عليهم خيالاتهم السابقة وأعربوا عن انزعاجهم منها أصبحوا يضيفونها في مكان ما في الشجرة. تنظر أنت فترى أسماء كثيرة ووجوها تخيلية كثيرة، فتظن أن هذه كلها أدلة على تطور الإنسان، مع أنها على العكس تماما. فحولوا الدليل الهادم للتطور إلى دليل للتطور على طريقتهم التي جئنا عليها بشواهد كثيرة. وهذه الأشجار تتباين من موقع لموقع بحسب ما تنطلق خيالاتهم، كما في هذه الصور من Human Origins ونيتشر وساينس ومجلة إيرث المعروفة والموسوعة البريطانية انسايكلوبيديا بريتانيكا وموقع المتحف الأسترالي وغيرها. ماذا يعني التشجير؟ يقولون مثلا الإنسان والشمبانزي تطورا عن أصل مشترك، فيظن البعض أن هذا الأصل المشترك هو كائن معروف لديهم يوجد أحافير تدل على وجوده تاريخيا. أبدا، إنما هو الكائن الافتراضي A كما في نيتشر، افترضوا وجوده وأعطوه اسما HCLCA، آخر سلف مشترك بين الإنسان والشمبانزي. هل هناك أي دليل علمي عليه؟ أي معلومات عنه؟ أبدا، وإنما لا بد من اختراع وجوده تطوريا. هذا مع أن بحثا نشر من شهور في ساينس أدفانسز التابعة لمجموعة ساينس افتتح بجملة إن دماغ الإنسان أكبر ب3 مرات ومرتب بشكل مختلف عن دماغ أقرب أقربائه الأحياء وهو الشمبانزي، وهي خصائص مهمة للقوة الإدراكية للإنسان وسلوكه الاجتماعي، إلا أن الأصول التطورية لهذه الخصائص غير واضحة. فالإنسان مختلف عن الشمبانزي بشكل كبير، وكيف استطاع التطور عمل ذلك غير معروف، والسلف المشترك بينه وبين الشمبانزي غير معروف. المهم أنه تطور وخلاص. حفرية آردي من عائلة أرديبيثيكس أو حفرية لوسي من عائلة أسترالوبيثيكس التي اعتبروها سابقا أسلافا للإنسان وأيقونات لتطوره، يتجنبون الآن رسم علاقة مباشرة بينها وبين الإنسان وادعاء أنها أسلاف له، وإنما يدعون أنها ربما تفرعت هي وأسلاف ما للإنسان عن أصل مشترك ما كما في ساينس. وكل ما ترونه من أرقام هي كائنات تطورية يفترض أنها وجدت hypothesized to have occurred. فأصبحت أشجارهم عبارة عن مجموعات من الأعشاش المنفصلة لا تربطها إلا أصول موهومة لا دليل عليها، ولذلك أصبحوا كثيرا ما يتجنبون كلمة human ancestors أسلاف الإنسان ويستخدمون بدلا منها relatives أقرباء. هناك قرابة ما. كيف؟ متى؟ ما الدليل؟ لا نعرف، لكن لا بد أن هناك قرابة ما. الآن وبعد أن بينا لكم إخواني أن الاكتشافات الحديثة تبعثر الخط التطوري المزعوم، تعالوا نبين لكم أن عناصر هذه الخطوط أو هذه الأشجار، يعني ما كانوا يسمونه أيقونات التطور، الأحافير الدالة دلالة دامغة على حصول التطور، أنها لا علاقة لها بتحول تطوري ولا كائنات انتقالية ولا أشباه بشر ولا حاجة، وإنما ببساطة عندنا أحافير لقردة وأحافير لبشر. أحافير القردة هي لقردة متنوعة الأشكال لكنها تبقى قردة، وأحافير ما زعموا أنهم أشباه بشر هي أحافير بشر بينها من التنوع كما بين البشر الحاليين. وعندنا أجزاء من جماجم وهياكل عظمية
لا يمكن الجزم بأنها تابعة لبشر أو قردة أو غيرهم، تبنى عليها قصص ورسومات بمحض الخيالات والتوهمات كجمجمة الحمار وسن الخنزير، وقد تكون لمخلوقات منقرضة. ونقصد بالقردة هنا الإيبس، وهناك فرق بينها وبين المانكيز، والكلمتان تترجمان في العربية لقردة. والداروينيون يدعون أننا نشترك مع المانكيز في أصل مشترك ما، ثم يختلفون في شأن الإيبس، هل هي أسلاف للإنسان أم تشترك معه في أصل مشترك ما آخر. إذن دعونا نأخذ قصة أيقونات التطور، ولنأخذ هذا الخط التطوري الموجود حتى اليوم في آب أغسطس من العام 2020 في موقع الموسوعة البريطانية بعنوان الخط التطوري للإنسان. أولا، أسترالوبيثيكس أفارنسيس، القرد الجنوبي العفاري، والذي سمي أشهر أحافيره بلوسي. ما لا يعرفه الكثيرون هو أن لوسي هي عبارة عن مجموعة عظام متناثرة في سفح تلة تتعرض لعواصف مطرية، عظام لم تكن مرتبطة ببعضها، جمعت على مدى 3 أسابيع، فك من هنا، عظمة فخذ من هناك، وبعد أسابيع فقرة من العمود الفقري من موقع آخر، وهكذا. فاستنتج الباحثون أن هذه العظام تعود لنفس الكائن، كما في كتاب لوسي بداية الجنس البشري لمكتشف العظام دونالد جوهانسون، وكما في موقع جامعة أريزونا. فهذه العظام قد تكون لنفس الكائن وقد لا تكون. افترضوا أنها لنفس الكائن وأنه يحمل صفات انتقالية بين البشر والقرود، فانطلق خيال أتباع الخرافة ليرسموا بناء على هذه العظام عددا ضخما جدا من الرسومات والتماثيل في المتاحف والأفلام الوثائقية والكتب المدرسية والجامعية، وعملوا لها صورا تجعلك تشعر بالحنين لأمك الأولى المفترضة، ونشروا وثائقيات وبرامج عن كيف ماتت لوسي ليصبح وجودها حقيقة مسلما بها، ويبقى التساؤل فقط عن تفاصيل حياتها. وبحيث إذا سمعت لوسي تصورت أنه مستخرج في الحفرية هذا الكائن محنطا مكتمل الشحم واللحم، ومعه فيديو عمره 3 ملايين سنة يظهر تفاصيل حياة لوسي، بينما ما هي في الحقيقة إلا عظام مبعثرة مشكوك في أنها تابعة لنفس الكائن. وما لا يعرفه كثيرون أن إعلام الخرافة تعامى في ذلك كله عن الكثير من الأبحاث التي تشكك في جزئيات كثيرة من الاستنتاجات التي بنيت مبكرا عن لوسي، والأبحاث التي تنفي بالكلية أن تكون لوسي وعائلتها من القردة العفارية سلفا للإنسان، حتى أن المجلة الفرنسية ساينس إيفي جعلت العنوان الرئيس لغلاف عددها الصادر في الشهر الخامس من عام 1999 وداعا لوسي، وذكرت في المقال الأدلة على أن كل عائلة الأسترالوبيثيكس التي تنتمي إليها لوسي لابد أن تزال من شجرة عائلة الإنسان. وفي عام 2007 نشرت المجلة الأمريكية المعروفة بيناس مقالا تبين الأسباب التي تشكك في كون القرد العفاري الذي منه لوسي سلفا للإنسان. وحديثا من شهور قليلة في أبريل 2020 نشرت مجلة تابعة لمجموعة ساينس بحثا اعتمد على جمجمة لوسي ومجموعة من جماجم القردة العفارية لتخيل شكل الدماغ، وقال الباحثون في النتيجة بخلاف الادعاءات السابقة فإن بنية دماغ القرد العفاري هي كأدمغة القردة، وليس هناك خواص تتجه نحو الصفات البشرية، يعني لا انتقالي ولا شيء. وهناك الكثير من الأبحاث الأخرى تنفي كون القردة العفارية ومنها لوسي أسلافا للإنسان، وأصبحت المجلات العلمية ترسمها مشجرة على أن لها مع الإنسان سلفا مشتركا ما، كما رأينا في نيتشر وساينس. ومع ذلك لا تزال الكتب الجامعية والمدرسية والمواقع العلمية ومثقفو العرب يستخدمونها كأيقونة لتطور الإنسان. اللي بعده ثانيا هومو هابيلس، أو ما يسمونه الإنسان الماهر، ويقولون أنه شبه إنسان، أحد المراحل الانتقالية بين القردة الجنوبية والإنسان المعاصر. ومرة أخرى ما وجدوه ليس هذا الكائن بل عظام أطلقوا العنان بعدها لخيالاتهم. نشرت مجلة ساينس عام 1999 بحثا يبين أن خصائص هذه الأحافير التي صنفت سابقا على أنها لشبه إنسان هي كخصائص القردة الجنوبية، وبالتالي يجب إزالتها من تصنيف الهومو، يعني أشباه البشريين المفترضين. ثم عام 2000 نشرت مجلة البيولوجيا الجزيئية والتطور بحثا ينفي صلاحية الهومو هابيلس كحلقة وسيطة بين القردة الجنوبية والبشر، مع أن هذا الاعتقاد ساد لمدة 30 عاما كما يقول البحث.
ثم في عام 2011 نشرت ساينس بحثا بعنوان من كان الهومو هابيلس وهل كان من أشباه البشر بالفعل؟ أول جملة في البحث تقول: في السنوات العشرة الأخيرة تضعضعت مكانة الهومو هابيلس كأول فرد من نوعنا. ثم تحدث البحث عن تشابه الهومو هابيلس مع القردة الجنوبية. عشرات السنين من نفي الأبحاث لفكرة شبه الإنسان هذا، ولا زالت صوره تتداول كأيقونة لتطور الإنسان. اللي بعده. ثالثا، هومو إريكتس، ما يسمونه الإنسان المنتصب، ويقولون أنه شبه إنسان. هذا الكائن الافتراضي يعتبرونه محوريا ومهما في التطور، والعديد من أشباه الإنسان المزعومة سابقا مثل هومو رودولفنسس وإرغاستر هناك من يلحقها بشبه الإنسان المنتصب المزعوم، كما في هذا البحث في ساينس. فهل هو أيقونة للتطور ودليل دامغ لا يرد بالفعل؟ هذا بحث منشور في المجلة الألمانية الإنجليزية كوريو فوشنز انستيتيوت زايكنبرغ عام 1994 بعنوان المبررات لإغراق الإنسان المنتصب، يعني إلغاء فكرته. يقول فيه الباحثون وهم من أمريكا وأستراليا والصين والتشيك: ليس هناك حدود فاصلة بين الإنسان المنتصب والإنسان العاقل، لا في الزمان ولا في المكان. ليس هناك عملية انتواع speciation في تحدر الإنسان العاقل من المنتصب. هذه الأسباب تتطلب اعتبارهما نوعا تطوريا واحدا. وهذا بحث منشور في مجلة نيتشر يتكلم عن احتمالية تصنيف هومو إريكتس كسلالة أو عرقية ريس من جنسنا البشري المعروف، يعني لا مرحلة انتقالية ولا حاجة. سيقول قائل: لكن لحظة، هل هذه الأبحاث حسمت الموضوع؟ أم أن هناك أبحاث أخرى ردت عليها؟ هل اتفق علماء التطور على إزالة الهومو إريكتس مثلا من مسار تطور الإنسان؟ فنقول إخواني، هؤلاء الداروينيون لا يكادون يتفقون على شيء، بل يخطئ بعضهم بعضا ويسخف بعضهم بعضا، وإنما يتفقون على شيء واحد: نفي الخلق. في هذا المقال في موقع ليب ساينس الدارويني أيضا يتكلم عن خلاف الداروينيين على الإنسان المنتصب، فيقول: النسب والتاريخ التطوري للإنسان المنتصب وباقي أشباه الإنسان غير واضح، وأصبح موحلا أكثر بالاكتشافات الحديثة. muddied further، موحل، مطين، منيل في 600 نيلة على رأي إخواننا المصريين. ثم يستخدم المقال عبارات: هناك الكثير من الاختلاف، المزيد من الارتباك، العلماء ليسوا متفقين. فنعم، هناك خلاف على كل شيء، والأبحاث التي نعرضها لك والتي تضرب أيقونات التطور هي من أعلى المجلات تصنيفا كبيناس وساينس ونيتشر. بينما كلام مروجي نظرية التطور العرب يوهم بأن السيناريو تمام والأدلة محكمة والعلماء مجمعون. اللي بعده. رابعا، إنسان نياندرتال. كنا في حلقة نظرية البانكيك قد استعرضنا معكم هذه الورقة العلمية التي أجرت مراجعة شاملة ل 151 بحثا عن النياندرتال، وأثبتت أنهم لا يقلون عنا في شيء، وليسوا أسلافا غبية همجية للبشر كما كان يدعى. وقد أصبح هذا مقبولا لدى عامة الداروينيين، ونشرت فيه أبحاث كثيرة، من آخرها بحث جيني نشر من حوالي شهرين يظهر أن الفروقات الجينية في الميتوكوندريا بين النياندرتال والبشر الحاليين هي أقل من الفروقات بين الدب القطبي والدب البني، وأنه حصل تزاوج بين الإنسان المعروف والنياندرتال. ففي الخلاصة، الأسترالوبيثيكس أفارينسيس هي كالقردة الجنوبية، ليست فيها خصائص انتقالية للإنسان. وما سمي بالهومو هابيلس هو أيضا ليس شبه إنسان، بل من القردة الجنوبية فيما يظهر. وكل ما زعم سابقا أنهم أشباه بشر غيره هم بشر. الفروقات بينهم وبين الهياكل البشرية التي تتم المقارنة بها هي كالفروقات بين سلالات البشر الحالية أو قريب منها. وهكذا ترى مرة أخرى لماذا السيناريوهات التطورية للإنسان مبعثرة، غرقانة، مربكة، ملتوية، معقدة، غامضة، فوضوية، مهتزة من جذورها كعربة تفاح مقلوبة رأسا على عقب. وترى لماذا هذه الرسومات التخيلية الغبية لا قيمة لها، مجرد خداع وتضليل ودجل بالعلم الزائف تنام عليه الكتب الجامعية والمدرسية ومواقع تبسيط العلوم الأجنبية والعربية لعشرات السنين، تماما كما نامت على كذبة العظام الخلفية بلا فائدة في الحوت كما بينا في حلقة صح النوم، أو رسومات هيكل للأجنة كما بينا في حلقة طرزان. كل الأبحاث التي استشهدنا بها إخواني هي لداروينيين، ولا يعترف أي من كاتبيها بسقوط خرافة تطور الإنسان. ففي كل مرة تسقط فيها إحدى أيقوناتهم فسيقولون: لا يهم،
هناك أدلة كثيرة على التطور كما بينا في حلقة طرزان، فالبديل وهو الخلق الحكيم مرفوض مسبقا ولا يمكن التفكير به. ما نعمله هو تجميع الصورة الكلية التي لا يعترفون بها وبيان ارتباكهم وأنهم لا يفكرون أصلا بالخروج من صندوق الإيمان الأعمى الدارويني، فهم قد ألزموا أنفسهم بإيجاد قصة ما بديلة عن الخلق، فلا بد من إعادة كتابة سيناريو القصة كما يعبرون هم بأنفسهم، ورسم الأشجار عديمة الفائدة والثمار، وإطلاق العنان للتخيلات والأساطير، وعمل أي شيء ولا أن يعترفوا بوجود خالق. إرنست ماير من جامعة هارفارد وهو من كبار الداروينيين يقول في كتابه ما الذي يجعل علم الأحياء فريدا طبعة عام 2004 إن أقدم الأحافير للهومو يعني للبشر وأشباههم المزعومين، وهي أحافير هومو رودولفينسيس وهومو إريكتس، مفصولة عن القردة الجنوبية بفجوة كبيرة خالية من الأحافير. كيف يمكننا أن نفسر ذلك؟ في غياب الأحافير التي تلعب دور الشكل الانتقالي، فإن علينا الرجوع إلى الطريقة المتعارف عليها في علوم التاريخ، ألا وهي بناء رواية تاريخية historical narrative. بناء رواية تاريخية يعني اختراع قصة ما لسد الفجوة، ثم النظر إن كانت هذه القصة ستأتي أدلة تعارضها أم لا، وبالتالي فكثير مما يعرضه الداروينيون هو روايات تاريخية لسد فجوات. لا عجب، فماير نفسه يقول أن البيولوجيا التطورية هي في كثير من جوانبها أقرب للإنسانيات من العلم الرصد التجريبي الحقيقي exact sciences. حصروا تعريف العلم الحقيقي في العلم الرصدي التجريبي وأنكروا الغيب لأنه ليس في متناول هذا العلم، ثم لما فشلوا في تفسير الخلق به راحوا يلجؤون إلى غيبيات افتراضية لا دليل عليها من رصد ولا تجريب ولا عقل ولا فطرة. كل هذا ونحن لا نريد أن نعيد ما بيناه من مدى سخف فكرة رسم كائن كامل وعمل أفلام ووثائقيات عنه بناء على أجزاء من جمجمة أو عظام متناثرة، كما بينا سابقا في فضيحة رسم شبه إنسان نبراسكا بناء على ضرس ونشر بحث عنه في ساينس، ثم عودة المجلة لنشر بحث آخر بعده بسنوات أن هذا السن هو سن خنزير لا شبه إنسان. هنا مسألة مهمة جدا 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 جدا، هي أن كل ما ذكر ليس هو أهم ما في الأمر. يعني حتى لو وجد هؤلاء أحافير لكائنات بصفات مشتركة، ما الذي يثبت علميا أننا تطورنا عنها؟ هذه مسألة مهمة جدا إخواني، لأننا كثيرا ما نضيع في التفاصيل، بحيث يظن المتابع أنه إذا ثبت مثلا أن لوسي كان لها صفات مشتركة فإن هذا يثبت أننا تطورنا عنها، وكأن الجدال على حفرية معينة هو جدال إذا حسم فإنه يحسم لصالح تطور الإنسان أو ضده. أبدا، وعلينا أن لا نضيع في التفاصيل عن الصورة الكلية. سيقول أتباع الخرافة هناك أشياء أخفى يعرفها المختصون كالتسلسل المتدرج في المادة الوراثية، فنقول وهذا أيضا ليس صحيحا. هذا البحث في مجلة البيولوجيا الجزيئية والتطور يبين أن هناك فروقات جينية ضخمة بين الجنس البشري والقردة الجنوبية لا تتماشى مع التطور التدريجي البطيء، وأن هناك توليفة من الصفات ظهرت فجأة لم تظهر من قبل. طيب ما التفسير لديكم إذن؟ قالوا حصول ثورة جينية Genetic Revolution، وهي تسمية تبدو علمية لفكرة كوميدية تكلمنا عنها، مفادها أن تغيرات عشوائية كثيرة جدا حصلت بشكل متناسق دون تخريب باقي المادة الوراثية لتكسب الكائن صفات راقية حولته إلى الجنس البشري، وأن هذا كله حصل بالصدفة. طيب ولماذا تتكلفون فكرة الثورة الجينية أو ما يسميه البعض Rapid Evolution التطور السريع؟ بأي حق تفترضون أن الإنسان تطور عن كائنات أدنى مع أن الأحافير لا تسعفكم، ومع أن الإنسان مختلف في خصائصه وجيناته اختلافا كبيرا عن الكائنات الأخرى؟ ما هو لازم يكون الإنسان تطور عن غيره. لماذا؟ حتى يكتمل التفسير العلمي. الكائنات الأدنى تطورت عن غيرها، وهذه بدورها تطورت عن الخلية البدائية التي نشأت صدفة بطريقة ما. إذن فتطور الإنسان عن غيره هو افتراض مسبق prejudice تطوعون الاكتشافات له وتلبسونه لباس العلم، وليس نتيجة علمية قادتكم الأدلة العلمية إليها. طيب وما البديل عن تطور الإنسان عن كائنات أدنى؟ أن الله خلقه خلقا مستقلا عن علم وإرادة. هذا ليس تفسيرا علميا. ما معنى التفسير العلمي؟ هو ما يخضع للرصد والتجربة وإعادة الإنتاج. وهل تطور الإنسان عن كائنات أدنى هو شيء رصدتموه؟
أو جربتموه أو أعدتم إنتاجه؟ بينا سابقا أن الظهور الأول للكائنات هو أمر غيبي لا يمكن أن يخضع للحس ولا للتجربة، وبالتالي فليس من مجال عمل العلم الرصدي التجريبي الساينس، ليس من اختصاصه، وبالتالي فالبحث عن دليل من الساينس لتفسير الظهور الأول للكائنات هو استخدام للأداة الخطأ في الاستدلال. وبينا في الحلقات 49 51 و52 من رحلة اليقين لماذا العلم ليس محصورا في الساينس، فالغيب الذي جاء به الخبر الصحيح هو من العلم. كيف نعرف أن هذا الخبر صحيح؟ بإثبات صدق القرآن والسنة بالأدلة الفطرية والحسية والعقلية. فالدليل على أصل الإنسان الأول لا يطلب من الساينس لأنه ليس من اختصاصه، أمر لا يقع تحت الرصد ولا التجريب ولا يمكن إعادة إنتاجه، فلا بد أن يكون الدليل علميا خبريا يخبر عما كان في هذا الزمان المغيب عنا. قد تقول لي أنا لم أقر لك بعد بصحة القرآن والسنة ولم تثبت لي ذلك، ماشي، لكن إلى أن نصل تلك المحطة من رحلة اليقين لا تقل لي أن تطور الإنسان علم مؤيد بالأدلة العلمية، بل إيمان أعمى بتفسيرات تخيلية ضاربة في عمق التاريخ فحسب. أمر آخر مهم جدا جدا هو أن تحول كائن إلى آخر يجب أن ينبني ضمنيا على أن هناك من يجري هذا التحويل عن قصد وإرادة، لأن التطور الصدفي بلا قصد ولا غاية لا يحول كائنا لكائن ولو امتلأت الأرض والسماء بالمحاولات العشوائية، كما بينا بالتفصيل في حلقة خاطبهم كأطفال عندما ذكرنا ما يتطلبه تغير بسيط في الكائن نفسه كاستطالة عنق الزرافة، وربطنا ذلك بمثال الأطفال الذين يضربون بعشوائية على كيبوردات والتغيرات المطلوبة في ملفات الوورد بشكل متزامن دون تخريب الفقرات الأصلية. وكما بينا في حلقة من سرق المليون بأنه حتى إذا تجاوزنا ذلك فإن طبقات الأرض ستعج بأحافير الكائنات الانتقالية المفترضة ومعها أحافير الكائنات الفاشلة الناتجة عن التغيرات العشوائية، وهما حلقتان في غاية الأهمية لبيان سخف فكرة التحول من كائن لكائن بالصدف عبر التغيرات العشوائية والانتخاب الأعمى، وسخف الحفاوة بحفرية كدليل على حصول التطور، وأن عبارات مثل كائن انتقالي وحلقة وسيطة هي عبارات مضللة لأنها مبنية على القصد والإرادة في تحويل كائن لآخر، بينما هم ينفون القصد والإرادة. هذا كله يا كرام ونحن لم نتكلم عن كوميدية التعامل مع هذه التقديرات لأعمار الكائنات بملايين السنين وكأنها أرقام مقدسة فيها قدر عال من الدقة، لكن يكفيك مثال واحد. حوالي عام 1992 وجدوا حفرية في إثيوبيا، وبعد 17 عاما قام الإعلام بتضخيم هذا الاكتشاف فجعلتها ساينس موضوع غلافها بعنوان اكتشاف العام أرديبيثيكس راميدس، واشتهرت بأردي، ونشرت عنها ساينس مقالا، ونشرت عنها ناشونال جيوغرافيك بعنوان العثور على أقدم هيكل عظمي لسلف الإنسان، ووضعوا لها مكانا في الخط التطوري المزعوم قبل 4.4 مليون سنة، وهو للأمانة 4.387 مليون سنة بلس ماينس .031 مليون سنة كما في نيتشر، في النطاق الزمني المناسب لتطور الإنسان. لكن ما لبثت مجلة ساينس في العام التالي أن نشرت مقالا يطعن في أدلة أن RD سلف للإنسان، ونشرت تايمز مقابلة مع مختص بين فيها أن أصحاب الدعوة استخدموا أساليب غير علمية لتمرير دعواهم، ونشرت نيتشر أيضا بحثا يعارض هذه الدعوة أن RD سلف للإنسان. محل الشاهد، كلفت نفسي أن أعود إلى البحث الذي ذكروا فيه تقدير عمر أردي في مجلة نيتشر، فوجدت الباحثين يقدرون عمرها بحسب الطبقات الرسوبية التي تواجدت فيها، ويقولون أكثر العينات ملوثة بما يعطي عمرا مبكرا يقدر بحوالي 23.5 مليون سنة. إحدى العينات مع أنها ملوثة أيضا أعطت عمر 4.387 مليون سنة. إن هذا العمر يبدو أفضل تقدير للعينة، وبالتالي يعطي الحد الأعلى لهذه البقايا. البذور التسعة الأخرى من العينة نفسها تمثل ملوثات عمرها 23.6 مليون سنة. هكذا بكل بساطة نحن نرى أن 4.4 مليون سنة أنسب، ونستثني عينات 23.6 مليون سنة، مع أن
كلا العينتين باعترافنا ملوثة. فعمر حفرية آردي قد يكون 4.4 مليون سنة، قد يكون 23.6 مليون سنة، يعني حوالي 5 أضعاف، قد يكون أقل وقد يكون أكثر. وسنضع لكم في التعليقات روابط لمقالات تبين مدى كوميدية فكرة أن هذه التقديرات بملايين ومليارات السنين هي أرقام دقيقة. هذا هو واقع الدليل العلمي على تطور الإنسان. قد تقول لا ليس فقط الأحافير، هناك الدليل الجيني، فالإنسان تتشابه مادته الوراثية بنسبة 98.8% مع جينات الشمبانزي. بينا بطلان هذه الدعاوى بالتفصيل العلمي في حلقتي الغشاش وأكل زيد لحم الكلب. قد تقول لكن هناك دليل التشابه بين تشريح الإنسان والكائنات الأخرى. بينا عدم دلالة ذلك على الأصل المشترك بالتفصيل في حلقة ذيلك الذي لا تعرف عنه الكثير. قد تقول لكن هناك دليل الأخطاء في تصميم بعض أجزاء الإنسان كشبكية العين. بينا بطلان ذلك بالتفصيل في حلقة أحرجتك. نحن يا كرام بينا عبر عشرات الحلقات بطلان نظرية التطور من جذورها بالتفصيل العلمي، وبينا بطلان مبادئها والأساليب التي اتبعها أتباعها لترويجها على الناس. فالذي لم يتابع الحلقات الماضية عليه أن يعلم أن ما نعرضه اليوم ليس إلا جزءا بسيطا من مناقشة مفصلة مطولة. هذا إذن هو واقع الدليل العلمي على تطور الإنسان عن كائنات أدنى. سيناريوهات نقضتها الاكتشافات الحديثة حتى أصبحت مبعثرة غرقانة مهتزة من جذورها بتصريحات التطوريين أنفسهم، وأيقونات هذه السيناريوهات مفندة واحدة بلا استثناء، أدلة توظف خيالات الفوتوشوب وأفلام هوليوود بناء على عظام مبعثرة تفترض تعسفا أن الإنسان تطور عن غيره بلا دليل علمي، مبنية على محاولة إنكار فكرة الخلق بأي ثمن، وعلى طلب أداة الاستدلال الخطأ على قضية غيبية، وتتجاهل تبعات الصدفية واللا قصدية التي لا يمكن أن تحول كائنا لكائن، وتتجاهل عدم الدقة بشكل كبير في عمر الأحافير. ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. عقيدة داروينية عمياء. تعالوا الآن يا كرام نرى تعامل بعض المتكلمين العرب مع الموضوع، واسمحوا لي بداية أن أؤكد على أمر. الشخصيات الثلاثة الأولى التي سنذكر كلامها نحسب أنها لم تتعمد مخالفة الحق في هذه المسألة، لكنها لم تبذل ما ينبغي للوصول للحق فأخطأته، وقد تواصلت معهم واحدا طلبا للنقاش إكراما لما يجمعنا من انتساب للإسلام. وقد رد بعضهم بأدب وخلق معتذرا عن النقاش حاليا، واختار البعض الآخر عدم الرد أصلا بل اللجوء إلى الطعن والافتراء. فليعذروني جميعا أني اضطررت للخروج بهذه المادة على العلن، فإن الأخطاء التي وقعوا فيها في هذا الموضوع على العلن كبيرة جدا ولها أثر سلبي للغاية. ومع ذلك فأسأل الله أن يهدينا وإياهم لما يحب ويرضى، وأرجو من إخواني أن يحاولوا التأثير على الشخصيات المذكورة بالنصح والتذكير لا بالتهجم ولا التجريح. الدكتور نضال قسوم في حلقة له من برنامجه تأمل معي بعنوان نظرية التطور وأدلتها العلمية يقول: يقول لك طب وين هذه الحلقة المفقودة بينهم؟ وين هذه الأجناس الهياكل التي تقولون أنها يعني بين الإنسان وبين القرد القديم؟ وين؟ وريني أنت حالة لتبين أن الإنسان كان شيء قبل الإنسان وأنه انحدر فعلا من قردة أو القردة الكبيرة، أحيانا تسمى الأيبس، هذه القردة الكبيرة. لدينا عدد كبير من هذا النوع من الأحافير، صدقوا أو لا تصدقوا. نجد أن هذه الجماجم تتراوح في الأعمار بين حوالي 2,000,000 سنة إلى أحدثها الأخير ربما يعني 300,000,000 سنة، 300,000. وفعلا عندما نأتي إلى كل واحدة من هذه الستة وننظر إلى حجمها وعمرها نجدها أنها فعلا تتسلسل من الأقدم إلى الأحدث وتصير تقترب إلى البشر. لا معلش يا دكتور، هذه الدعاوى لأتباع التطور قديمة جدا من عام 1963 كما وضحنا، وأنا لا أدري حقيقة من أين تأخذ معلوماتك، خاصة أنك لا تضع مراجع عند كل معلومة. طيب ماذا نفعل يا دكتور نضال مع آيات الله في القرآن والتي تتكلم عن خلق آدم بيدي الله تعالى؟
يجيبك الدكتور. أنا أحكم على أي نظرية سواء تطور أو بيج بانج أو جاذبية أينشتاين أو كوانتم ميكانيكس أو ذرية أو نووية، أحكم عليها بأدلتها العلمية، لا أحكم عليها بكتب دينية، وإلا بتصير العملية مفتوحة على كل الاحتمالات. بيجيني كتاب آخر، واحد يحكم لي من كتاب هندوسي، واحد يكتب لي من التوراة، واحد من التلمود، واحد يحكم على النظرية بالقرآن، واحد ما رح نخلص هكذا. لا يصح أن يوضع القرآن في سلة واحدة مع كتب الأديان الباطلة والمحرفة ككتب الهندوس والتوراة والتلمود، أليس كذلك يا دكتور؟ ويقول لك عندنا حل من حلين، يقولوا لا هو صحيح كتابك يقول هذا ولكن كتابك غلطان، أو نقول له لا أنت ما بتفهم بهذه الطريقة. اللي اختاره البشر سواء المسلمين أو حتى النصارى أو اليهود أنه لا نفهم هذه الآيات بهذه الطريقة، نعيد تفسيرها. وهل اليهود والنصارى أسوة للمسلمين؟ وهل القرآن ككتبهم في الاحتواء على المغالطات ومصادمة العقل والعلم لتطالبنا أن نفعل مثلهم يا دكتور نضال؟ فهذه الحقائق عن التطور ثابتة في الأرض، ما لها علاقة تقبل لا تقبل أنت حر. الآن كما قلت لك آنفا، تأتي في الكتب الدينية في القرآن وغيره يتكلم عن الإنسان وأصل الإنسان وخلق الإنسان، فيأتي الناس ومن الطبيعي أن يسألوا طيب هذه الآيات كيف أفهمها على ضوء ما تقولون أنتم يا علماء؟ هل هناك إمكانية أن نفهم هذه الآيات على منوال بطريقة تكون متناغمة مع ما يقوله العلم؟ أنا أقول نعم. أن نؤول النص. نعم. أن نؤول النص. نؤول الأجزاء التي يبدو أنها إذا فهمت حرفيا تتناقض مع العلم. كيف يعني نؤول القرآن؟ يعني يعتبر الدكتور القول بخلق الإنسان كما هو واضح من القرآن والسنة وكما فهمته الأمة عبر القرون، يعتبر ذلك فهما سطحيا. عندما ننظر إلى الآيات القرآنية وإذا نظرنا إليها بسطحية وحرفية، نرى كأن الإنسان هذا خلق بشكل مستقل تماما عن باقي الخليقة. ويتكلم الدكتور نضال عن إنسان بدائي كما في الأفلام الهوليوودية التطورية، فيقول وهذا هو تاريخ الإنسان. يعني في الأول كان إنسان بدائي مش فاهم شيء، مش فاهم، فاكر أنه الأشياء هكذا بتصير حواليه، يعني هكذا كلها مخيفة، وهناك آلهات كثيرة وكل آلهة بتتعارك في السماء هذه الآلهات وكذا. وبعدين بدأ يتطور شوية مع نفسه، بدأ يفكر أنا لي معنى، وجودي له معنى، حياتي هنا لها ضوابط، هؤلاء الأشخاص إيش؟ طب وهذا اللي يقول شيء ثاني عني هذه محاور اختلافنا مع المروجين لفكرة تطور الإنسان عن كائنات أدنى. لا منهجية للتفريق بين العلم الحقيقي والخرافات، لا منهجية في التعامل مع القرآن بل وجرأة على الخوض فيه بغير علم، ولا منهجية في التوفيق بين الوحي والعلوم الطبيعية. والنتيجة بالنسبة لهم تطور الإنسان حقيقة، والطريقة الوحيدة لتحافظ على القرآن هي أن نعيد تفسيره بما يتوافق مع حقيقة التطور كما فعل أصحاب الأديان الأخرى. ولعل الدكتور يطلع على هذه الحلقة وسابقاتها ليعلم أن العلم الذي يريد إعادة تفسير القرآن من أجله ما هو إلا خيالات هوليوودية وسيناريوهات رأينا ظلماتها المتراكمة. من أشكال إعادة التفسير هذه ما ذكرته إحدى الدكتورات في مجال البيولوجيا، والتي كررت في مقطع من 8 دقائق عبارة التطور حقيقة 8 مرات، ثم قالت who was Adam? Nobody knows the answer to that. And certainly I will not take it, I do not have the answer to that. But what I propose is that, and this is my personal opinion, that Adam, that is mentioned in the Quran, is a metaphor, an example of humanity in general. إذن فتعتقد الدكتورة أن آدم عليه السلام ما هو إلا كناية، ميتافور، رمز للبشرية بشكل عام، وليس كائنا حقيقيا مستقلا محددا. سئلت مجددا فأكدت وقالت Probably that's why I say it's a metaphor, that Adam as a representative of a group of human beings that evolved. And when we say evolved from their previous ancestors, most we're talking about cognition development, abstract thinking, the development of the conscious. So yes, very much so. It could be this group of people evolved for this higher mental capabilities and higher cognition
if you want to call it spirit. إذن بحسب الدكتورة فآدم قد يكون مجازا عن مجموعة من البشر تطورت لديهم القدرات العقلية والإدراك وما إلى ذلك. ولنا أن نسأل الدكتورة: إذا كان آدم كناية أو مجازا يا دكتورة وليس كائنا محددا حقيقيا، فكيف سنفهم قول الله تعالى: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، وقوله تعالى: فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك، وغير هذه الآيات الكثير وغيرها الكثير من الأحاديث الصحيحة في الحديث عن آدم عليه السلام. وطبعا الذين يتجرؤون على القرآن بهذا الشكل فهم على السنة أجرأ. ما الذي يمنع أصحاب التفاسير الباطنية للقرآن من تفسير القرآن كما يشاءون، حيث يخترع من شاء ما شاء من المعاني ويزعم أنها هي المقصودة بهذه الآيات وليس معانيها الواضحة الظاهرة كما حصل مع الحركات الباطنية في التاريخ الإسلامي؟ إذا كان آدم الذي فصل القرآن في قصته تفصيلا مجرد رمز أو مجاز، فما الذي يمنع أن تكون الجنة مجرد مجاز، والنار مجاز، والآخرة مجاز؟ بل ولماذا لا يكون الله عز وجل مجرد مجاز؟ تذكروا إخواني من أجل ماذا يتم الخوض في القرآن بهذا الشكل؟ من أجل خرافات، ظلمات بعضها فوق بعض. الدكتور الروائي أحمد خيري العمري يروج أيضا لفكرة فهم آيات بناء على نظرية التطور، وقد أصدر كتابه ليطمئن عقلي، والذي أعاد فيه نفس استدلالات المواقع الشعبوية على صحة التطور، غير ملتفت طبعا إلى ردودنا وردود الكثيرين العلمية المفصلة على كل منها. ثم أتبع هذه الأدلة بقوله: ولعله من نافلة القول أنه لا يمكن لأي نظرية علمية أن تكون بديلة لنظرية التطور دون أن تأخذها أولا على محمل الجد التام والدراسة العلمية المكثفة، خصوصا أن سجل الأحافير الذي تستخدمه نظرية التطور يضم ملايين الأحافير إن لم يكن المليارات منها. جملة مصاغة بطريقة توهم أن هناك الملايين أو المليارات من الأدلة على الخرافة من الأحافير. سجل الأحافير الذي تستخدمه نظرية التطور. بعيدا عن المبالغة الشديدة في الأرقام، فهذا السجل مليء بأحافير لهياكل بشرية وحيوانية مثيلة للمخلوقات المعروفة الموجودة حاليا بيننا، ولم يدعي ولا حتى كبار مروجي الخرافة الأجانب أنها دليل على التطور، وإنما الحديث عن أحافير محدودة أريناكم اليوم وفي حلقات ماضية بالتفصيل العلمي ومن أوراقهم ما يكذب دلالتها على التطور. في المقابل الدكتور العمري الذي أصدر سلسلته في التحصين من الإلحاد بعنوان أنتي إلحاد عنده مشكلة في تعريف الإيمان نفسه، فهو يقول: في الحقيقة الإيمان بأي شيء يحتاج إلى هذه القفزة الليب، أن تؤمن بشيء دون كل الأدلة القاطعة الحاسمة. ومثل هذه العبارات وغيرها من العبارات التي تجعل الإيمان بوجود الله وبالغيب عموما أمرا أغلبيا لا قطعيا يقينيا، وهو ما وضحنا بطلانه تماما في حلقة الله غيب، هل معناه أن وجوده غير يقيني؟ وحلقة هل يمكن إثبات وجود الله علميا؟ وغيرها من رحلة اليقين. فعندما يكون تطور الإنسان مؤيدا بالأدلة العلمية القوية كما يقول الدكتور العمري، بينما الإيمان بالله نفسه لا يمكن البرهنة عليه بشكل قطعي ويحتاج قفزة في الفراغ، فلا عجب أن يتأول القرآن ليناسب تطور الإنسان. أما الدكتور عدنان إبراهيم فقد بينا طريقته في ترويج خرافة التطور عموما في حلقة لماذا يلحد بعض أتباع عدنان إبراهيم، وفي حلقة اليوم ما يفند دعاواه عن تطور الإنسان. وأنا ختاما أسأل من يروجون لهذه الخرافة من العرب: هل أنتم تقرؤون الأوراق العلمية؟ هل تعودون إلى الأبحاث الأصلية وتقرؤونها بلغتها الأصلية للتحقق من صحة المعلومات وصحة الاستنتاجات؟ أم أن مصادر معلوماتكم هو المواقع التي يضحك بها أتباع الخرافة على الناس، والرسومات التي يستخدمها مروجو الخرافة الشعبويون، فتنقلون عنهم كأنهم أناس ثقات مؤتمنون؟ لأجل هذه الخرافات المهترئة تريدوننا أن نعبث بتفسير كتاب الله تعالى ونتجاهل الأحاديث الصحيحة؟ عندما تعود إلى القرآن لتطوع نصوصه بما يناسب العلم الموهوم، وكأن القرآن مائع الدلالة قابل للتشكل حسب الطلب، هل أنت بذلك توفق حقيقة بين العلم التجريبي والقرآن، أم تسقط هيبة القرآن من قلوب المسلمين بجعله تابعا هلاميا؟ هذا القرآن عزيز، وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، لا يلتبس بباطل ولا يفسر بباطل ولا يطوع لباطل، كتاب مهيمن حاكم غير محكوم، قائد لا مقود،
إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إذا أدركت هذا كله أخي وأختي فانفض عنك تخاريف العلم المزيف وأصغ بسمعك وكيانك إلى قول ربك سبحانه وهو يذكرك بأصلك بكلام فصل لا لبس فيه ولا غموض، ليجعل من بعد ذلك لحياتك معنى ويبني عليه منظومة أخلاقية، إذ تعلم أنك عائد إليه فيقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. نسأل الله تعالى أن يهدينا جميعا ومن يخالفنا لما يحب ويرضى، والسلام عليكم ورحمة الله.